نحكيو شوية على منتخب زبير، تشوف هل انه منذر هو الانسب اليوم لقيادة المنتخب؟ والله au départ بصراحه j'avais هكا شويه، ما نقولش مش تحفظ اما doute صراحه. كي شفت les premiers matchs نتاع الكبير، خاطر نعرفوا منذر، ال période الاولى شديت l'Étoile هو معايا، عرفت؟ C'est un très bon technicien، اما شنو هو موضوع الملاعبيه في ال gestion تاع الملاعبيه، عنده شوية هكا يقرا حساب الملاعبيه اكثر من اللازم، وقت اللي لازم ساعات تسيطر انت، ما يسيطروش هو. تحب تقول، قول لي صحيح ولا لا، تحب تقول لي فما ملاعبيه شخصيتهم اقوى من شخصية منذر الكبير ولا مش هذا اللي قصدته؟ لا، هو منذر كما قلتها بالضبط، معناها يقدر برشا الملاعبيه، مش يخاف، مش يخاف، فما فرق. معناها لعب خاطر منذر راهو مش ضعيف شخصيه، هذه c'est ça le problème، مش ضعيف شخصيه، c'est un très grand technicien. علاش مش ضعيف شخصيه؟ خاطر يقنعك، يحطك قدامه ك joueur يقنعك بالفكرة اللي يحبك تعملها. وقتاش يولي ضعيف شخصيه؟ وقت اللي ما ينجمش يقنعك بالفكرة في الكره. منذر يقنعك، c'est un très bon technicien. وعنده مشكل البنك، عنده شوية فيه مشكل، هذا نعرفهم اني من ال période اللي عشتها معاه. ولكن اللي شفته بصراحة في l'équipe nationale في les deux matchs، الثلاثة ماتشات اللي لعبهم، فكرة واضحه، ملاعبيه يحاولوا باش يطبقوا فكرة وصلتهم من ال staff technique. ما فهمتكش، قلت لي عنده مشكلة في البنك زبير، ايش معناه؟ ي panique un peu في gérance تاع الماتشوات. فهمت. عرفت، وقت اللي تبدا الامور داخله بعضها وقتها ولكن ما شفتش هذا في l'équipe nationale بصراحه، il a progressé في ال période اللي بعدها. ما جيناش test كما نقولوا حقيقي يا زبير، ما لعبناش ماتشات كبار، لعبنا مع غينيا وليبيا. انا حكمت لك على اللي لعبهم. اللي لعبهم فيهم فكرة واضحة في الكوره، les triangulations وكيفاش يدخلوا من ال joueurs اللي جايين من تالي وكذا كذا. فما حاجة لعبنا فيهم شوية كورة على فكره، peu importe les adversaires. خاطر تقول ليبيا، رد بالك رد بالك، ليبيا avec beaucoup de respect. قبل الماتش اني بجودي قلت ça va être un match très difficile، خاطر نعرف ال rivalité اللي بيناتنا ونعرف ال qualité اللي عندهم، وهما ديما ليبيا ضدنا ils font de très bons matchs. وتنساش ال qualification تاع ال coupe du monde في اخر ال coupe d'Afrique وال coupe du monde اللي في اخر ماتش عذبونا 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 0-0، عذبونا بالكدا معناها. Donc ديما عندهم de très bons éléments القدام والهوني وغيره وغيره، c'est une très bonne équipe، راه مش خايبين، بقينا ماركينا لهم فيسا والطقس عاونا بالكدا بالكدا عليهم، عرفت؟ Donc c'est معناها ال période اللي شفناها الى حد الان، انا حسب رايي بدلت رايي بالكدا بالكدا في منظر واقنعني، وان شاء الله يكمل وكاو نفرح له على الاخر على الاخر. عندنا ملاعبيه في المنتخب، génération هذه فيها برشا ملاعبيه باهيين. المشكلة ديما مش في الملاعبيه، راك تحكي على تونس بلاد كوره، المشكلة في كيفاش تركبهم مع بعضهم وكيفاش تتعامل معاهم، gestion تاع l'effectif. وراك عندك des décisions stratégiques باش تاخذهم، notamment ال gardien، des décisions كبار برشا، شكون attaquant، شكون جول، مازالوا des points d'interrogation كبار راهو، رد بالك. gardien مش واضح اللي هو فاروق اليوم. هو توا فاروق، y a toujours de la concurrence وكبيره برشا. بن شريفي عمل ماتشات كبار في ال coupe d'Afrique، دخل رجع للصوره، معز حسن تخبى شويه، يعني فما concurrence. هو il a tranché pour فاروق، ça c'est clair، اما quand même تقعد ديما une décision stratégique. ال goal ما نبدلوش كل ماتش، ال goal il faut choisir، عرفت؟ donc معلول عمل الغلطة ذي في ال coupe du monde راهو، بلبولي لاخر دقيقه، بعدين ولا بمعز حسن، بعد تضرب هذاك فاروق وتضرب فاروق دخل معز حسن، تضرب معز حسن اضطرينا للبلبولي. ها؟ في ال coupe du monde تحكي، مش في ال coupe d'Afrique. coupe du monde. نفسها عاودناها نفسها في ال coupe d'Afrique زاد. في ال coupe d'Afrique صار ما صار، بعد ما حبش يخرج وحكايات. على كل. L'attaquant زاد مازال فما des choix اللي نجم يكونوا اخرين. عندنا مشكله، اكبر مشكلة نتصور هذيك قلب الهجوم تو. اي، نحكي لك معناها فما des choix à faire، معناها ما همش سهلين قدام. اما باش تلعب يوسف المساكني ولا باش تجيب فرجاني ساسي وامين بن عمر ولا ما نعرفش يعني الصخيري ولا معناها حاجات تولات presque بديهيه، معناها في des postes معينين عندك مرياح، c'est مرياح، ما فيهاش تفلسيف برشا. عندك مرياح يلزم يكون موجود، مرياح يكون موجود معناها. اي، فهم لاعبين واضحين كيما ديلان، علي، مرياح، فرجاني، بن عمر. حاجات واضحة ما فيهاش معناها، فهمت؟ اما فما des décisions كبار à prendre، وديما راهو l'équipe nationale التعامل معاها مش كيما التعامل مع l'équipe. تشوفهم pour une période de 3 4 jours pour avoir un match de compétition au bout de 4 jours. جاي كل واحد من بلاد، كل واحد ب état d'esprit، لازمك تركبهم وتحط البازل فيسع فيسع يركب على بعضه، كولورات وموزيكا والدنيا كل. donc ديما l'équipe nationale الكلها روس، كلها روس. لازمك تجاري اللي على البنك وتجاري اللي مش باش ينزع وتجاري مالا علاش انت sélectionneur؟ خاطر c'est vraiment حكاية ماهيش سهلة بكل بكل. ولات الخدمة برشا à distance، معناها تتبع، تعمل suivi نتاع الماتشات ونتاع les entraînements نتاعهم ونتاع l'état physique نتاعهم و mental ودرا شنو، شكون عمل، شكون ما عملش، شكون قاعد يلعب وشكون مش قاعد يلعب. ومنظر الحقيقة وحتى les manières راهو في ال fédération autour de l'équipe nationale تحسنت برشا على ال période اللي لعبناها احنا. الحقيقة فما برشا خدمة صايرة في ال côté technique و administratif وهكا و organisationnel وكل شيء، تحسنت برشا امور الحقيقه.